السلام عليكم ورحمة الله. وزي ما وعدناكم كل يوم هقدم لك معلومة جديدة ومعلومة مفيدة. النهارده هتشوف أسرع عملية تزاوج للبادجي. لو حضرتك العصافير عندك مش شغالة، العصافير عندك اشتغلت فترة وبعد كده امتنعت عن وضع البيض، لو عندك مشكلة في التخصيب والبيض دايما بيطلع فاضي، اعمل كده بسرعة. كل اللي هتعمله انك هتعزل الأنثى عن الذكر لأسبوع، وبعد كده هترجع الأنثى تاني للذكر وهتشوف النتيجة. لو عايز تعرف معلومات أكتر حاول انك تشترك معايا في القناة عشان يوصلك كل جديد وكل يوم معلومة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.